ما يمكنش هذا المطعم الزوين كاين في مدينة اسفي. اش كاين في اسفي؟ اليوم جينا لماري السلام واللي كيتميزوا بالاطباق ديال الحوت، وماشي غير الحوت، حتى فواكه البحر وبزاف الاطباق اخرى. اول حاجة ثارت انتباهي هي الشكل ديال المطعم اللي مبدل على باقي المطاعم اللي متواجدة في مدينة اسفي. اما ال service ديالهم يا سلام، غادي نخليكم نتوما تجيو ان شاء الله وتكتشفوه. بالنسبة لاول حاجة بديت بها عندهم كانت هي هاد المقبلات، على بال ما يوجد لينا les plats ديالنا، وصراحة هما زوينين وعجبتني الطريقة كيفاش مقدمين. وندوزو الاطباق ديالنا، واول حاجة بدينا بها هي ال salade. ال salade الاولى كانت هي salade variée واللي ثمنها 25 درهم. صراحة الطريقة باش مقدمه زوينة وعجبني حتى الثمن ديالها. وهذه salade pêcheur اللي الثمن ديالها هو 50 درهم. صراحة واعرة وفيها واحد البنه ما يمكنش. جربت عندهم هاد ال saumon واللي ثمنها 80 درهم واللي كانت مقدمه بواحد الطريقة هي زوينة وكانت بنينه ورطبه، صراحة غنصحكم بها. جربنا عندهم ايضا حتى هاد البايلا واللي ثمنها هو 70 درهم وكانت الصراحة بنينه بزاف وعجباتني. وبما اننا في مدينة الحوت وفي مطعم الحوت فخصنا نجربوا شي plat الحوت. كان هذا هو ال friture variée اللي ثمنه 80 درهم، واهم حاجة هو ان الحوت عندهم fraîche. كنصحكم باش تجيو تجربوا هذا. عندهم حتى داكشي ديال الوليدات الصغار بحال هذا الموني اللي داير 30 درهم وكيحماقوا عليه الوليدات الصغار. اخر حاجة ختمت بها هي الدكة ديال اتاي. ما تنساوش enregistrer فيديو حتى تحتاجوا ليه. اما بالنسبة للبلاصه فين كاينه، فكاينه في حي السلام، شارع الكتبيه، حدا نادي الكتبيه للرياضة. مرحبا بكم وديروا abonner باش يوصلكم الجديد.